لو لم تصعد راح اعدمك 7 مرات. روح بابا روح. ما هذا صاروخ عراقي جديد؟ بس تقومي بابا، بس تقومي، مو خبلتيني. تقومي يا حبي، تقومي يا عيني، تقومي تقومي. اغا انا ما يقدر، انا يخاف. بابا اسعد بالطيارة، ما يخالف، خل تموتي، شكو بيها، تروحي للجنة قبل. ها مو هذا انه يتجه نحوي، انه يجي علي، خلي انفذ من جلدي. انا شو علي؟ انا مو علي بالايراد، خلي اقلب. ان الصاروخ العراقي ورايا، ماذا اسوي يا ربي؟ اسمع صاروخ حبيبي، أنا مو خميني، إيه أنا طفل بريء عمره 80 سنة، أنا زعتوت، أنا ما علي بالإيران. وين أروح يا ربي؟ وين أروح؟ وين أروح يا ربي؟ هذا الصاروخ العراقي ورايا. وين أروح يا ربي؟ وين أروح؟ خلي أخش بهذه الغيمة. لقد لعبته للصاروخ، بعد ما تشوفني صاروخ. ماذا؟ حتى الغيمة ذابت، حتى الغيمة ذابت. هذا صاروخ يجي علي يما. ما هذا الذي في البحر؟ خميني، إنها بطة. لك هذا مو بطة، هذا كوزج. حبيبي شيطان، خلصني شيطان، حبيبي شيطان.